السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كاع بخير. نتوما تشوفوا في هذا الفيديو كما راكم تشوفوا رانا رايحين اليوم الجيفي راح صوالح شابين بالبزاف ورخاص. هنا راني في الغيون تاع 1 اورو 2 اورو اي 3 اورو، با شير، صوالح تاع الدار وشابين. كما هنا هادو الصفايات تاع لافابو 3 ب 75 سنتيم. هنا الماعين كما راكم تشوفوا، المعارف تاع اللوح 1 اورو برك، 4 تاع المغارف. وهادوك تاع البلاستيك يجو ثاني 3 ب 2.95. وهادو تاني اللي يرفدوا المغارف والفراشيط غير الخاص. كما راكم تشوفوا الصفايات بزاف صوالح هنايا الخاص في هذا الغيون اللي يجي على جهه فيه 1 اورو 2 اورو 3 اورو. البواسين تاني هادو راهم تاني الخاص 2.50 اورو. هاد المدوره اللي حداها الكاري تاني شكون 2 اورو ولا 2.50. خليكم معايا الشيرات شوفوا شكاين. هنا السلل تاع البلاستيك، دوك نرجع معاكم. هادو ملاح الفواياج، ديري فيهم لي برودوي تاعك، شامبوان، جال دوش، كاش صوالح عندك ديريهم لي كريم. هنا نحوس على لي باتري، وراني لقيت لي باتري هنا في جيفي، ماشي غاليين، رخاص بزاف وان شاء الله يخرج لي مليح. هاد السليلات تاع لي بو تاع لي فلور ديرهم في هاد السله هكاكم ديكو. هادو تاني ديكوراسيون كما راكم تشوفوا. وهنايا هادوكم دي زامبول يشعلوا في الليل، يشعلوا الضوء، ديرهم في الجاردان تاعك، تبيكيهم من تحت، تخرجي واحد العود تبيكيه في الجاردان تاعك ولا في الحبق تاع الورد. في النهار يدوا الشمس وفي الليل يولوا هما يشعلوا الضوء اوتوماتيكمون، يولوا يشعلوا الضوء. كاين هادو الفراشات تاع الكراسه يديروا 1.50 برك، بصح على كاليتي تاعهم ما عجبتنيش، الي با سوليد. كاين تاني هاد الغلافات تاع المخاد تاني ما عجبونيش، كتانهم كسافا با. هنا لقيت لي باتري، نقول لك ماجد راني لقيت، ميرسي بوكو، راني لقيت لي باتري وان شاء الله يخرج لي مليح. يدير 2.99 راني ديت واحد في الغوز، ان شاء الله برك يخرج لي مليح. راني درت برايك ماجد وديت كما قلت لي كاين في جيفي، هما لا راني لقيتهم. خليكم معايا. هنا لي زيكوتور تاني غير الخاص، هادو تاع البوشون. خليكم معايا ان شاء الله تعجبكم الدوره.
كيما هنا الغلافات تاع المخايد هادوك صغار اللي نديرهم في لي كانابي هادو شابين، باغ كونط هادو عجبوني، جايين كي القاطفه كيما الدا حنان رطبين وشابين بالبزاف. هادو عجبوني بارابور الاولين اللي شفناهم ماشي ملاح، كاين في النوار وفي المارون وفي الروج. هنا لي كوتونتيج قبصه كبيره ب 2 اورو، وهنا توجور انا في الغيون تاع 1 اورو اي 2 اورو 3 اورو. هنا كاع لي زوتيل اللي تحقيهم كاينين هنايا، نساسيك لي كوبونغل اللي تحوسي كاينه. عجبتني هذا الميغوار مكتوبه كويزين، مداري نحوس عليهم ما لقاهمش، مي اليوم لقيت لوكازيون تاعي راني لقيتهم، ديت وحده سي با شير، ما شحال دير. كيما هنا الغيون هذا متخصص غير لي جاردان، كيما كنتو تشوفوا لا ديكو تاع الجارديناج، باربيكيو تاع شاربون. كما راكم تشوفوا هذا الباربيكيو ديال 20 اورو قال 1 سنتيم 19.99. وهنايا كاع الحاجه اللي تتعلق بالجاردان، من لي باراسول هادو يحفروا بهم باش تبلونتي الورد، هذه القصبه باش تدرقي جاردان تاعك ولا ديري لونتوراج بها. كاين قصبه كيما هاك، وكاين هذه اللي تجي صفراء، كاين طويله كاين قصيره كما راكم تشوفوا. هذه تدرق على ما لونتوراج تاع لي جاردان، كاين قصيره وكاين طويله، وكاين تاني اللي تجي خضره كيما هكا كي شغل باش بصح هي اون بلاستيك. كاين هذا طوابل بليونط تاني طبقوا ملاح في لي جاردان. عجبتني هاد البيسين مي ما لقيتش لا ديمونسيون تاعها شحال، مع كنت رافده بورطابل بيض وخاصني نشري وحده للدراري، ما عرفتش لا كبيره، راني باغيه وحده كبيره. وهنا لي باراسول، هنا كاع صوالح تاع الجاردان، طوابل صغار، لي غلاسيير، تو سكي مليح في الجاردان وفي كما نقولوا اللي يدوه صوالح تاع البحر اللي يدوه معاهم البحر كاع كاينين هنايا، صوالح تاع الصيف. فوالا هذا الغيون غير صوالح تاع الصيف، جارديناج ولا بلاج. وكاين حتى هذاك الغازون ارتيفيسيال تاني، ها ولا غازون ارتيفيسيال يجي شباب تاني، هذا ديكو في الحوش ولا في لا تيراس ولا. هادو لي غيرلاند تاع فلامون روز، ولي غيرلاند تاني سامبل شابين ديريهم لا ديكوراسيون في لا شومبر تاع الدراري ولا لا شومبر تاع الكبار. هذا السلك تاع النشير بصح ما عجبنيش طري، خصني انا باش نشري واحد شويه قاصح على هذا، ما عجبنيش شغل تقول طري بزاف. وهنايا شوفوا واش لقيت شيرات، لقيت حصيره بصح فورما تاعها جايه كاللحاف، دوك شو نعلقها هنا في الكروشي باش نشوف شحال طويله، جايه كيما اللحاف. ديروا قيله 10 اورو هذه، شابه كولوري وفيها لي كولور تاني، بانت لي جايه كي اللحاف. هيا لا 10.99 هما لا مطبقين لتحت، وهذه كانوا حالينها وقايسينها في الارض. كاينين تاني منا شحال من كولور فيهم. وهنا تاني لي باراسول، الباراسول ما تروحي تسبيهم، هذا وقتهم تاع البحر 25 اورو، كاين نوقله تاع 15 اورو. ومنا تاني لا ديكو كاع اللي تحقيها في دارك راهي كاينه هنا. خليكم معايا ما تزابيوش.
كما راكم تشوفوا كاين الجهه تاع البارفان تاع الدار، لي زويل اسونسيال، العود القماري، الشمع هادوك تاع الريحه بارفومي، لي بوجي بارفومي تاني. صايا با غون شوز، مدارين نلقى بزاف موديلات وروايح. اليوم ما لقيتش بزاف راني نشوف ما كاينش كيما مداري، هما في نوال اللي يحطوا بزاف لي بوجي هادو بارفومي، يحطوا العجب منهم، مي يا با مال دو شوز كاين شويه بارابور لا نوال يحطوا بلوس. هنا الغيون هذا تاع لي زور، وهنايا تاع الكراسه هادوك لي كوسان تاع الكراسه كما راكم تشوفوا. وهنايا الصوالح تاع لي زور تاني، لي زاكسيسوار تاع لي زور وتاع المطارق تاعهم ويتو.
شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع نهار اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع نهار اليوم، ونقول لكم الى اللقاء، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر. قولوا لي في لي كومونتير ان عجبكم هذا الفيديو باش اخرى نزيد لكم منهم. مع السلامه، خليكم على الافا.